السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجددا مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اذا من بعد ما تعرفنا على الحاله ديال لي دوتاسيون، يعني لونجسترومون كونطابل ديال الحاله ديال لي دوتاسيون في الفيديو السابق، اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على لا سيسيون. قلنا هي كتكون في الحاله ملي كنبيعوا لي موبيليزاسيون، واحد الماتيريال ملي كيتباع ديك الساعه يعني كنحطوا هاد لا سيسيون. دونك باش نتعرفوا على هاد لا سيسيون، لونجسترومون كونطابل ديال الحاله ديال لا سيسيون كيكون على هذا الشكل، يعني كيكون فيه 3 زيتاب، يعني 3 ديال المراحل، 3 زيتاب يعني كيكونوا في الحاله ديال لا سيسيون. بروميير ايتاب اللي هو هذا، كتكون عندنا في الديبي، كتكون عندنا يعني يا اما لا بنك يا اما لا كيس يا اما الكريونس sur session d'immobilisation. انا بعت هاد لي موبيليزاسيون، مثلا بعت واحد لي موبيليزاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور. دونك هاد الشخص يعني هاد الكليون اللي بعت له هاد الماتيريال واش غيخلص لي بلا بنك اللي هي دونك الا قالوا لنا لا الشيك، ولا غادي يخلص لي بلا كيس يعني اون اسبيس، ولا غيخلص لي اكريدي اللي هي كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون، هي الكريدي. غيقول لي مثلا صبر عليا، دونك كريدي. دونك الا كان الكريدي كنديرو كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون، يعني واحد يا اما هذا يا اما هذا يا اما هذا، يعني واحد اللي كيكون في هاد يعني في الديبي. دونك الا كان خلص لي بالشيك غنحط لا بنك، كان بلي سبيس يعني لا كيس غنحط لا كيس، ولا كان يعني بالكريدي غادي نحط كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. دونك هذه هي ثلاثه ديال الحالات اللي كيكونوا عندنا في الديبي في ليطاب الاولانيه ديال لا سيسيون. دونك يا اما لا بنك يا اما لا كيس يا اما الكريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. دونك بالنسبه لا بنك يعني الكونط ديالها هي 51 41 هانتوما كتمشيو للبلان كونطابل، ها 51 41. دونك هي لا بنك. بالنسبه لا كيس، دونك الا كانت عندنا مثلا لا بنك كنحطوا لا بنك ونحطوا غير 51 41. بالنسبه لا كيس هي 51 61، ها هي 51 61 لا كيس. بالنسبه ل 34 بالنسبه للكريونس، الكريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون الكونط ديالها هي 34 81. دونك 34 81 ها هي. دونك شوفوا معايا، دونك طوندي، دونك 34 81 كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. دونك هذا هو الكونط ديال الكريونس. وبالنسبه في الحاله وفي الجهه ديال الكريدي شنو كنحطو هنا؟ كنحطو البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون. البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون شنو هو الكونط ديالو؟ 751. مشيو ل 751. دونك لي برودوي كيكونوا في لا كلاس 751. ها هي. دونك 751 هي البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون، ولكن يعني في التمرين كيكونوا عاطيننا مثلا يا اما لي موبيليزاسيون. بالنسبه لهذه كتكون عندنا جوج حالات، كيكونوا عندنا لي موبيليزاسيون كوربوريل و انكوربوريل فقط. اما بالنسبه اون نو فالور يعني ما كيتباعوش، اون نو فالور ما كيتباعوش. دونك كيكون عندنا انكوربوريل و كوربوريل. دونك البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون انكوربوريل كنحطوا 75 12 75 وكنزيدو جوج. الا كان عندنا كوربوريل كنحطو 75 13. دونك هذه هي لا ميثود. دونك كما تفاهمنا عندنا لا بنك لا كيس ولا الكريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون، وفي المقابل كنحطو البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون اما كوربوريل ولا انكوربوريل. يعني في الحاله ديال لا سيسيون كما قلت لكم يعني عندنا جوج لي موبيليزاسيون اللي كيتباعوا اللي هما لي موبيليزاسيون انكوربوريل او كوربوريل. هذه وبالنسبه لا هنا كنديروا السيسيون ديال داك لي موبيليزاسيون اللي تباع. دونك سيسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور مثلا، هذا بالنسبه ليطاب الاولانيه. دونك هذه واحد. ندوزو ليطاب الثانيه. ليطاب الثانيه اش كتقول لنا؟ كتقول لنا سيدي في الديبي خليو لي ولا كتبوا لي لامورتيسمون 2. لامورتيسمون 2 ديال اش؟ ديال داك لي موبيليزاسيون. مثلا ماتيريال دو ترونسبور كما قلنا هنا نديرو امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. شنو هنا 28 كونت 28 باش تفهموا مزيان.
دونك عندنا 28 لامورتيسمون دي فري بريليمينير، دونك 28 11 ولا 28 12 امورتيسمون دي شارج ا ريبارتير، ولا ندوزو لهنا غادي نلقاو بان لامورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتيلاج كنديرو 28 33. دونك هي هادي امورتيسمون دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتيلاج. دونك هنا يعني داكشي اللي عندنا في التمرين، يعني داكشي اللي بعناه، يعني بعنا الماتيريال دو ترونسبور غنحطو هنا الماتيريال دو ترونسبور، بعنا الماتيريال دانفورماتيك غنحطو هنا الماتيريال دانفورماتيك. دونك هادي بالنسبه للامورتيسمون. بالنسبه يعني المونطون اللي كنحطو هنا، اولا بعدا هنا المونطون اللي كنحطو هنا كنحطو البري ديسيسيون، يعني داك البري باش تباع هاد يعني لي موبيليزاسيون. دونك البري ديسيسيون هنا والبري ديسيسيون هنا. بالنسبه للامورتيسمون ديال هاد لي موبيليزاسيون اللي تباع كنحطو هنا الكيميل دامورتيسمون، يعني كنحسبو، راه ورينا لكم الطريقه يعني باش كنحسبو الامورتيسمون كيميلي. بالنسبه للحاله الثانيه في الدي بي، يعني دائما في الدي بي عندنا الفي ان ا دي موبيليزاسيون سي دي. الفي ان ا دي موبيليزاسيون سي دي كتكون 651. دونك كلاس 6 651. دونك هي الفالور نيت دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي. في ان دي موبيليزاسيون انكوربوريل سي دي، دونك الا كان انكوربوريل كنحطو هي 65 12. فين هي؟ دونك هي 65 وكنزيدو جوج، يعني على حساب يعني شنو عطاونا، واش انكوربوريل ولا كوربوريل ولا فينونسيير ولا يعني دي موبيليزاسيون ديكزارسيس انتيريور، يعني على حساب شنو عطاونا في التمرين. ولا هادي كنحطوها نيشان، يعني كان في ان ا دي موبيليزاسيون سي دي، يعني كنخليوها هكا. الطريقه يعني باش كنحسبوا الفي ان ا تعرفنا عليها في الفيديو السابق اللي هو لا فالور دونطري ناقص لامورتيسمون كوميلي. دونك هادي لامورتيسمون كوميلي. بالنسبه يعني لهنا في الكريدي شنو كنحطو داك الماتيريال اللي تباع، لان في الطريق شنو قلنا هنا بعنا، يعني باغ اكزومبل بعنا بعنا الماتيريال دو ترونسبور اللي شنو كنحطو هنا الماتيريال دو ترونسبور صافي. يعني هذه هي الماتيريال دو ترونسبور، يعني داك الماتيريال اللي تباع هو اللي كيتحط هنا. لا فالور باش كيدخل هي لا فالور دونطري، يعني النهار الاول فاش شريناه بشحال باش شريناه، يعني هادشي كامل كيكون في التمرين. هنا كنديرو السورتي ديال داك لي موبيليزاسيون، دونك راه خرجناه. بالنسبه دونك هذه هي الحاله الثانيه، ليطاب الثانيه. بالنسبه ليطاب 3 شنو كنديرو فيها؟ هذه هي دوتاسيون كومبليمونتير، دونك نفسها مع هذه. دونك هذه اللي خدمنا في الفيديو السابق ديال لي دوتاسيون، يعني نفس الطريقه غنعاودوها هنا. دونك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون، قلنا لكم هذه هي دوتاسيون، هذه ديكسبلوطاسيون وهذه او امورتيسمون. دونك دي زيموبيليزاسيون على حساب شنو اش من موبيليزاسيون عندنا، واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا اون فالور. دونك ماتيريال دو ترونسبور راه كاين في كوربوريل، دونك باغ اكزومبل نديرو كوربوريل. هذه بالنسبه للدوتاسيون، هذه بالنسبه للجهه ديال الدي بي. بالنسبه للكريدي كنديرو امورتيسمون ديال داك لي موبيليزاسيون. دونك هنا ماتيريال دو ترونسبور، دونك كنديرو ماتيريال دو ترونسبور يعني كيبقى امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور، وكنديرو هنا دوتاسيون وهنا دوتاسيون، يعني نفس هذا المونطون مع هذا نفسه، يعني بحال وهذا زائد هذا كيساوي لنا هذا. دونك الا جمعنا هذا مع هذا غيعطينا هذا، وكذلك هذا راه كيساوي هذا. دونك دائما يعني لي بري كيكونوا متساويين. هذه بالنسبه دائما يعني في الاخر باش يعني تجي الورقه مزيانه. دونك هاد الجهه ديال الدي بي ما خصهاش تفوت هذه، دونك تكتب توصل هنا رجع كتب هنا، كذلك هنا كتب توصل لهنا رجع عاوتاني للسطر، يعني باش هنا يعني في هاد الجهه ديال الدي بي وهاد الجهه ديال الكريدي. دونك هذه هي لا ميثود، وهادو هما لي 3 زيتاب ديال لا سيسيون. كنتمنى يعني تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. وبالنسبه واحد الاضافه هي الريزولطا، اخر حاجه كيطلبها منك هي الريزولطا سيسيون.
كيساوي لنا هي البري دو سيسيون ناقص الفي ان ا. دونك البري دو سيسيون ناقص الفي ان ا. هاد الريزولطا سيسيون فيها جوج، الا لقيناها زائد كنقولوا بلي فاليو، وإلا لقيناها ناقص كنقولوا موان فاليو. دونك هادو هما يعني جوج حالات، يا اما بلي فاليو ولا موان فاليو. فكاينين يعني في حالات ديال ليكزيرسيس دابا نخدموا شي امثله، يعني كيعطينا كيقول لنا قلبوا لنا على البري سيسيون، مع العلم انه كيعطيك الريزولطا سيسيون كيعطيها لك مثلا بلي فاليو، كيقول لك بلي فاليو ديال 25000 مثلا، وكتعوضها دائما يعني كتجبد هذه كتجيبها لهنا، كاين الريزولطا د سيسيون زائد، لان هذه الناقصه تولي هنا دونك هي زائد الفي ان ا كتساوي لنا هي البري. دونك صافي يعني كتعوض هذه بالقيمه ديالها وكتعوض هذه بالقيمه ديالها وكتلقى البري ديال سيسيون. دونك الى هنا يعني الفيديو كينتهي. كنتمنى وكتدعمونا يعني بلي لايك وما تنساوش تابوناو في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.